عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي مات بوشتا. إذا سنتمم في الجزء الثاني، هذا هو الجزء الثاني من الدوال اللي هو الدالة التآلفية. كتعريف الدالة التآلفية نعلم أن الدالة التآلفية هي كل تطبيق f يربط كل عنصر x بالعدد ax plus b، تسمى كل عدد ax plus b، حيث أن a يسمى بالمعامل. إذا هو a و b عددان حقيقيان معلومان. الكتابة تكتب على الشكل التالي: f نقطتين x سهم ax plus b. العدد ax plus b يسمى صورة العدد x اللي هو ax plus b، هو الصورة ديال x بهذه الدالة نرمز لها ب f دو x دائما، أو g دو x أو h دو x إلى غير ذلك. إذا f دو x تساوي ax plus b، حيث أن a هو المعامل والعدد b عدد حقيقي معلوم. إذا كمثال نعطي مثال، مثلا f لx تساوي 2x زائد 1 هي عبارة عن دالة تآلفية معاملها 2. نعطي مثلا الصور، مثلا صورة العدد مثلا 5 بالدالة f هو ماذا؟ f ل5 تساوي 2 في 5 زائد 1 تساوي 2 في 15 زائد 1 تساوي 11. نقول 11 صورة العدد 5 بالدالة f. مثلا مثال آخر، صورة العدد ناقص 1 بالدالة f هو f لناقص 1 تساوي 2 في ناقص 1، نعوض بلاصة x، ناقص 1 تساوي زائد 1 تساوي ناقص 2 زائد 1 تساوي ناقص 1. إذا ناقص 1 هو صورة العدد ماذا؟ صورة العدد ناقص 1 فهو ناقص 1. إذا صورة ناقص 1 هو ناقص 1 بهذه الدالة الخط التآلفية f دو x تساوي عفوا 2x زائد 1. إذا مثلا نريد تحديد العدد الذي صورته العدد x الذي صورته بالدالة f هي مثلا 4. ما هو العدد الذي صورته 4؟ مثلا كيفاش كناخذ؟ بما أن الصورة ديال العدد هي 4، f دو x كتساوي 4، لأن f دو x هي الصورة، f دو x كاملها تسمى الصورة لأن هذا هو f دو x. إذا f دو x كتساوي 4 و f دو x تساوي 2x زائد 1. إذا بما أن f دو x كتساوي 2x زائد 1 و 2x و f دو x كتساوي 4، إذا يمكن حل هذه المعادلة. إذا 2x تساوي 4 ناقص 1، يعني أن 2x كتساوي 3، أي أن x تساوي 3 على 2. إذا 3 على 2 هو ماذا؟ هو صورة العدد 4، هو صورة العدد 4. عفوا، العدد 4 هو صورة العدد 3 على 2. إذا قمنا بالتعويض 3 على 2 في الدالة غنلقاو 3 على 2 مضروبة في 2 هي 6 على 2، 6 على 2 شحال كتساوي؟ هي 3 زيد لها 1 هي 4. وبهذا نكون قد أنهينا الفقرة الأولى. أولا تعريف الفقرة الأولى من الجزء الثاني. إذا سنرى في الفقرة الثانية تحديد معامل الدالة التآلفية، كيف يمكن تحديد معامل الدالة التآلفية. فوالا، إذا سنقوم بالمرور إلى ثانيا اللي هو تحديد معامل الدالة التآلفية. مثلا نعطي مثال. فوالا، إذا هنا الفقرة الثانية تحديد المعامل. كيف يمكن تحديد المعامل؟ هنا خاصية تقول أن المعامل A كيساوي f لx1 بلس موان f لx2 على x1 موان x2، ولا العكس f لx، حيث أن x1 يخالف x2، x1 و x2 عددان حقيقيان. نعطيك مثال. مثلا إذا كان عندنا واحد المثال، عندنا مثلا الصورة ديال 1 كتساوي 5، والصورة ديال 2 مثلا كتساوي 3. إذا نحدد المعامل هذه الدالة. إلا حددنا المعامل كيفاش غنحددو؟ نقولو A كيساوي الصورة ديال 1 ناقص الصورة ديال 2
على 1 ناقص 2. الصورة ديال 1 هي 5 ناقص 3 على 1 ناقص 2. إذا 5 ناقص 3 كتساوي 2 على 1 ناقص 2 هي ناقص 1 هي ناقص 2. إذا هذه الدالة هذه معاملها اف دو اي معاملها ناقص 2. غتكتب لنا على شكل ناقص 2 اكس بلس بي. إذا إلا بغينا نحددو هذه النقطة بي هذه كيفاش يمكن نحددوها؟ يكفي أن نأخذ النقطة الأولى اف لواحد تساوي 5 أو النقطة الثانية اللي هي صورة العدد 2 تساوي 3 بهذه الدالة. إذا ما علينا فعله هو ماذا؟ بما نأخذ مثلا النقطة الأولى لدينا اف لواحد نعوضها في الدالة تساوي نعوضها بواحد على واحد ناقص 2 في 1 زائد بي. شحال كتساوي الصورة ديال واحد؟ كتساوي 5. إذا تساوي 5. إذا عندي معادلة يمكن حل هذه المعادلة تعطينا ناقص 2 بلس بي كتساوي 5. يعني أن ماذا؟ بي تساوي 5 زائد 2. 5 إلا حولنا ناقص 2 الطرف الآخر واللي زائد 2 دونك بي كتساوي ماذا؟ 7. إذا نبدأ حددنا المعامل لقيناه هو ناقص 2 وحددنا بي لقيناه هي 7. إذا الدالة اف دو اكس غتكتب على هذا الشكل دالة تألفية ناقص 2 اكس بلس 7 موان 2 اكس بلس 7 هو التعبير ديال هذه الدالة الخطية الدالة التألفية اف دو اكس التي تمر من النقطة 1 5 والنقطة 2 3. إذا صورة 1 هي 5 صورة 2 هي 3. إذا هذه هي الدالة التألفية. إذا هذه الطريقة باش كنحددوا تعبير الدالة الخطية أو تحديد المعامل. هنا كنحددوا المعامل هو الأول ثم كنضعوه هنايا لأن أي دالة تألفية كتكتب على هذا الشكل كنوضع المعامل كيبقى لي المرتوب عند هذا العدد بي. إذا كيفاش كنحددوا بي؟ كنعوضوا إما بهذه النقطة ولا بهذه النقطة وكنحصل على معادلة وكنحلوا هذه المعادلة. وهذا هو هي الفقرة ولا الجزء الأول من الدالة التألفية. بالنسبة للجزء الثاني إن شاء الله سنرى كيف يمكننا تحديد كيف يمكن تمثيل دالة تألفية في معلم متعلم منظر وأيضا كيف يمكننا تحديد صيغة دالة تألفية مثل قائمة تمثيلها المبياني. ونشكركم على حسن التتبع وما تنسوش تابونوا معنا في لاشين وضغطوا على دائما الزر ديال الجرس باش يوصلكم كل جديد إن شاء الله وشكرا.